بوتين أعلن حالة الحرب. رغم أنه لطالما اعتقل ونكل بكل من يسمي حربه على أوكرانيا حرباً أو غزواً، وأصر على تسميتها عملية عسكرية خاصة، لكنه جاء اليوم ليعلن حالة الحرب والأحكام العرفية في المناطق الأوكرانية الأربع التي أعلنت روسيا عن ضمها إلى سيادتها قبل نحو شهر. الرئيس الروسي الذي يرى بأم العين إمكانية خسارة مناطق دونيتسك ولوغانسك وخرسون وزاباروجيا بعد أن دفع جيشه ضريبة دم وعتاد عالية ليستحوذ عليها إثر هجوم عكسي أوكراني قهقر الجنود الروس وأعاد مناطق شاسعة تحت سلطة كييف. يبدو أن السيد الكرملين اتخذ قراره بأن ما دخل بطن روسيا فهو لروسيا، وما استطاع أن يضمه من أراضي أوكرانيا على أنه من إرث الروس، عبر ما أصر أن يسميه بوتين عملية عسكرية لا يمكن أن تتم حمايته إلا بإعلان حالة الحرب والأحكام العرفية، إضافة إلى ما ذهب إليه بوتين من إعلان منح إطلاق يد حكام الأقاليم وإعطائهم لكل الصلاحيات لضمان الأمن وتنظيم العمل لدعم العملية العسكرية، مع الإعاز إلى الحكومة لتشكيل مجلس تنسيقي برئاسة رئيس الوزراء. كل هذا يأتي في وقت تضع موسكو اللمسات الأخيرة قبل إغلاق ملف التعبئة الجزئية الذي أفزع الروس، وأكد أن بوتين ذاهب إلى الخطوة التالية المتناسبة مع رفض خزان الجيش البشري، إذ أن السيد الكرملين الذي لطالما اعتبر اتهامات الغرب هراء بأنه قاب قوسين من إعلان حالة الحرب، خاصة في 9 مايو الماضي بالتزامن مع يوم النصر، جاء اليوم ليعلن الحرب ولكن على طريقته في أجزاء ضمها من أوكرانيا، بما يجعل الحرب تتعلق بما يراها أراضٍ روسية ولكن بعيداً عن روسيا. فما الذي يعنيه إعلان حرب بوتين؟ وما الذي سيتغير على أرض المعركة في حرب الروس والأوكران؟ قبل معرفة انعكاس إعلان بوتين لحالة الحرب لابد من فهم معنى هذا الإعلان دولياً، إذ يعد إعلان الحرب مظهراً جوهرياً لسيادة الدول، ما يعني أن بوتين يكرس تعامله مع المناطق المضمومة من أوكرانيا أنها روسية. وبنظرة إلى الماضي فإن الدول حتى بداية القرن العشرين كانت تلجأ للحرب وقتما تشاء، حتى أتت اتفاقية لاهاي عام 1907 واشترطت لمشروعية الحرب أن تسبق الحرب بإنذار مسبق وغير غامض لتستعد الدولة الأخرى أيضا للحرب، ما يشي بأن بوتين يوجه رسالة تعني أن الرد على أي ضربة للمناطق المنضمة لروسيا سيكون بمثابة رد يحاكي الرد على اعتداء يطال قلب الأراضي الروسية، وبالتالي إعلان الحرب انطلاقا من أراضي دونيتسك ولوغانسك وخرسون وزاباروجيا يعني إتاحة استخدام كل الوسائل للجيش الروسي بالرد على أي ضربة، بما قد يصل حتى لاستخدام النووي التكتيكي بحسب تحذيرات الروس أنفسهم. وبالنظر إلى الوضع الداخلي في روسيا والمناطق الأربع المنضمة لها، فإن إعلان الحرب سيسمح في حد ذاته بزيادة عدد المجندين، ويسمح بإعلان تعبئة القوات التي يحتاجها الجيش من داخل الأقاليم المضمومة. وفيما يخص الأحكام العرفية فإنه يمكن فرضها حال غزو جيش دولة أخرى للاتحاد الروسي واستخدام السلاح ضد روسيا، وهذا ما يراه بوتين بمحاولة الجيش الأوكراني استعادة الأقاليم المضمومة. كما أن الأحكام العرفية تتيح وضع قيود على التنقل بما في ذلك حظر السفر وإعلان حظر التجول ومصادرة ممتلكات السكان في أي لحظة لاحتياجات الجيش وسوق الناس إلى الجيش، وهو ما يبدو أن بوتين يحتاجه الآن بالضبط. وفي وقت يبدو أن روسيا خصصت ما يقرب من ثلثي قوتها القتالية البرية لأوكرانيا، يبدو أن إعلان حالة الحرب سيزج بمعظم الجيش الروسي ومعهم قوى الاحتياط في حرب اعترف بوتين أخيرا أنها حرب إن بقيت مشتعلة ستهدد كل الكوكب.